لو قطعت السكر لمده 4 اسابيع مستحيل ترجع له تاني. نو فاب لمده 30 يوم، 30 يوم متواصل، وانسى انك ترجع للعاده السريه. كل حاجه ليها عدد ايام محدد، لازم يبقى فيه رقم 30 60 45 رقم. لو وصلت له خلاص كل حاجه هتبقى سهله. يعني يوم 89 هتبقى على اخرك، هتموت وتشرب سيجاره. يوم 90 جه خلاص، ايه السجاير دي اصلا؟ انا ازاي كنت بشرب القرف ده؟ انت شايف ده كلام منطقي؟ تعالى في الأول نشوف مميزات طريقة التفكير دي، يمكن تكون مناسبة ليك وتوفر على نفسك الوقت وما تكملش الفيديو. أول ميزة هي إنها بتديك أمل، مش هقول أمل كاذب بس هو أمل مضلل شوية. أمل إني محتاج أبطل سجاير 30 يوم بس، هما 30 يوم بالطول بالعرض هيعدوا، ولو كملتهم للآخر هخلص من التدخين للأبد. تاني ميزة إنها بتديك دفعة قوية، زقة البداية أو الكيك ستارت، بتشجعك تبدأ، ودي طبعا حاجة كويسة. تالت ميزة إنها بتديك هدف واضح ومحدد عايز توصل له. مش عايز أبطل عادة سرية عموما، عايز أبطل العادة السرية لحد يوم 1 مايو، هدف واضح وصريح. دي كانت المميزات. تعال بقى نستعرض العيوب اللي خلتني اشوف طريقة التفكير دي طريقة مش كويسة ومش مفيدة على المدى البعيد. رقم 1، وده عيب قاتل. لو ماشي على تحدي 3 شهور 90 يوم مش هاكل فيهم بره البيت، والتزمت فعلا 30 او 40 يوم ولحد دلوقتي الدنيا كويسة، لو لاي سبب من الاسباب ضعفت، ما قدرتش تقاوم وانت في البيت او الشارع او مع صحابك، ما قدرتش تقاوم وجبة في مطعم او اي حاجة بره النظام بتاعك، هتلاقي نفسك وقعت على وشك. بعد ما كنت بطل وملتزم هتحس انك رجعت لنقطة الصفر، كل اللي عملته راح هدر، ولازم تبدا تاني من الصفر، وهتدخل في مود اتخنقت وطلعت كنت بضيع وقت. ممكن تفقد ثقتك في نفسك وفي قدراتك. في ناس هتقدر تقوم من تاني وتعيد التحدي، بس للاسف اغلب الناس مش هتعرف تعمل كده. اغلب الناس هيقولوا خربانه خربانه ويبوظوا اليوم، ان ما كانش الاسبوع كله. النهارده ماك، بكره كنتاكي، بعد بكره مطعم تاني، بينتقم بقى فيضيع كل اللي عمله. رقم 2، ودي حاجه مش هتشوفها لو خسرت التحدي، بالعكس هتشوفها اكتر بكتير لو كسبت التحدي، وهي ان الفتره القليله 30 او 45 او 60 يوم بتخليك تاخد اجراءات مش هتقدر تكمل فيها على المدى البعيد. عندي تحدي 30 يوم بدون سجاير، يبقى الشهر الجاي انا مش هنزل من البيت، ولو نزلت مش هاخد معايا فلوس، ومش هروح اي مكان ممكن يبقى فيه مدخنين، ومش هقابل اي حد من صحابي اللي بيشربوا سجاير. هعمل تغييرات كتير مش هقدر اعملها اطول من فتره التحدي. طب ما هو انت لو قعدت 30 يوم في البيت وكسبت التحدي، في اليوم ال 31 هتنزل من البيت وهتقابل ناس بتشرب سجاير، وهتروح السوبر ماركت وهتلاقي قدامك علب سجاير مختلفه، وهتلاقي كل المحفزات اللي كنت بتهرب منها، هتضعف وهتشرب من جديد. الطريقه اللي كسبت بيها التحدي كانت طريقه مش واقعيه، كانت حاله طوارئ ما ينفعش تستمر كتير. تعالى بقى اقول لك شويه حقائق ممكن ما تكونش واخد بالك منها. 1، كل يوم بتقضيه وانت مبطل، سواء كنت مبطل اكل من بره او تدخين او عاده سريه او اباحيه او ايا كان، هو يوم بيقربك اكتر ناحيه انك تبطل. لو قعدت 80 يوم ملتزم بالتحدي وبوظت في اليوم ال 81، انت ما خسرتش ولا حاجه، انت ما رجعتش لنقطه الصفر زي ما انت فاكر. 80 يوم صح ويوم واحد غلط، يعني مشيت في طريقك 79 يوم، ده تقدم كبير جدا ما ينفعش انك تتجاهله. 2، لو وقفت او استسلمت عشان الدنيا باظت منك مره، كل اللي بتعمله انك بتمشي عكس الطريق. لو وقفت في نص رحلتك للمكان اللي انت عايز توصل له وقررت تستسلم، انت كده بتمحي تقدمك بايديك، بترجع من نفس الطريق اللي مشيت فيه يوم ورا التاني لحد ما توصل لنقطه الصفر. امتى بترجع لنقطه الصفر؟ مش لما تبوظ يوم واحد، ده بيحصل لما تستسلم وتقول انا فاشل ومش هعرف، وتبوظ يوم والتاني والتالت والرابع وتضيع كل التقدم بتاعك. 3، لو بصيت لكل عاداتك الحاليه اللي بتعملها من غير مجهود، الحاجات اللي بتعملها بشكل طبيعي، هتلاقي انها مش بتتاثر لما بتنساها يوم او يومين. لو بتروح الجيم بقالك 5 سنين والجيم قفل 3 أو 4 ايام بتوع العيد وما روحتش، بعد العيد ما يخلص بترجع تروح الجيم عادي تاني بانتظام ولا كأن حاجه حصلت. لو متعود تغسل سنانك قبل ما تنام، وفي يوم من الايام بيت عند واحد صاحبك او روحت البيت متاخر جدا وكنت نعسان قوي ونمت على طول، هل ده بيخليك تحس انك خسرت التحدي وبيخليك تبطل غسيل سنان؟ انا مش بشجعك انك تغلط او تعمل الحاجات اللي مش المفروض تعملها، بالعكس انت المفروض يبقى هدفك التزام 100%. بس لو حصل اي ظرف او مشكله والتزامك بقى 95% او 90%، ده مش معناه انك تقف وتستسلم. ما تنساش ان الكمال لله وحده. ده فيديو سريع عن موضوع كنت عايز اتكلم فيه، خصوصا ان كل ما افتح يوتيوب بلاقي فيديوهات كتير قوي تحدي 30 يوم 45 يوم 90 يوم وحاجات كده. زي ما قلت لك ليها مميزات وليها عيوب، شوف هي مناسبه ليك ولا لا قبل ما تدخل في اي تحدي. لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك اي فيديو جديد. شكرا لحسن استماعكم، السلام عليكم.